التحقيقات ديال البوليس راه بينات بان داكشي اللي صرحوا به خطا غلط، ودابا راه كيتجهوا اتجاه اخر، وضروري غادي تبان الحقيقة ان شاء الله. كاين شي جهة اخرى اجنبية اللي الله اعلم، الله اعلم، الله اعلم. بالنسبة للتعامل ديال المرأة، تعامل اب حنون مع ولادو ومع مرته، كيقوم بالواجبات ديالو، ديال المعاملة ديالته اللي كانت معانا، ما عمرنا ما حسينا معاه بشي نقص. والموت ديالو بالنسبة لكم؟ الصدمة، كارثة، مصيبة نزلت علينا، مصيبة نزلت علينا، ما كناش متوقعينها بمرة. نهار انا كنت في البيت الوالدين ديالي، مشيت نزورهم لان كانت الوالدة ديالي عيانه، وتواني الحق عليا شافها. اتصلت بيا بنتي قالت لي بان راه ماما، انا يلا خارجه من دارنا جاية حيت كيسكنوا غير قراب ليا، قالت لي ماما راه بابا ضربوه بحجره وكله دم. ملي جيت كنلقى البوليس بوحدهم اللي كاينين، يعني يلا جاو، جيت انا وياهم دقه واحدة، قالوا لي راه ضرب بالقرطاس. من بعد هذا بدينا كنسمعوا راه طلقوا 3 القرصات، راه كانوا 2 طوموبيلات، راه كانت طوموبيله، راه كانت. بعد جا الامن وراهم داروا اللازم اللي خصو يدار، وحنا عندنا الثقة فيهم. الى جانب المسار ديال السياسي ديالو، كان فاعل جمعوي، انه كان مرأس دار الطالب اللي كاينه في مدينة بن حمد، الطالبات خاصة بالفتيات، وانا اللي كنت كنسمع ليه وكيعاود لي انه كان موفر لهم جميع الراحة، وهو المدينة كاملة كانوا الناس كيعاون الناس الضعفاء. هو ديما كيقول لك هاد الكلمة، كيقول الله يقتلنا مع الضعفاء وعزيزين عليه الناس اللي ما يساعد الناس، يساعد الناس في اي خير مادي معنوي، اللي جاه على شي حاجة اللي دق بابو هو كيكون بابو مفتوح. هو هادشي علمو لينا حتى حنا، حتى حنا علمنا اننا اللي قصدنا ما نردوش نديرو الجهد ديالنا اكثر من الجهد ديالنا. ذكريات كثيرة، حياتي كلها مع ذكريات، حياتي كلها مع ذكريات. وكان كيتعامل معنا معاملة خاصة، حنا ولادو ما عنده شي حاجة عز لي من ولادو ومني انا. ديما مسافرين، العطلة باقا ما توصلش هو كيخطط ليها فين نمشي، خاطر ولادو هو الاول، باغي صحة ولادو هي الاولى، دارو شنو خاصها، كيقلب غير على الراحة ديالنا، راحتنا اللي كيقلب عليها ديما.